رز بسمتي وسمك فيليه قشر بياض، كمون وبابريكا وكزبره ناشفه، كركم، بهارات سمك، ملح وفلفل، وعندي زيت، بصل مفروم، ثوم مفروم، زنجبيل مبشور، فلفل اخضر حار، وطماطم، واديت له ليمون ناشف وقرفه وود. هنعمل حاجات حلوه ان شاء الله هتعجبكم. طيب نسمي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه كده زيت، قبل ما اشتغل بالسمك بديله ليمون كده، ايوه، حبه الليمون دول بيعملوا لي شغل حلو. طيب طاسه سخنه عندي بصل، ثوم، نقلب نصلي على النبي. ده زنجبيل او جنزبيل، كمون، بهارات سمك، كزبرة ناشفة، اجي كده شوية مية، مقاس الرز، ادي شوية مية هنا،